السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني الأعزاء، أخواتي العزيزات، أنا جد سعيد اليوم لأنني وصلت ل 100 مشترك بحمد الله، وهذا بفضل المساندة ديالكم والاشتراكات ديالكم والتشجيعات ديالكم. نتمنى أنكم تواصلوا التشجيع والاشتراكات ديالكم باش إن شاء الله في أقرب وقت نوصلوا ل 1000 مشترك. وكنشكر الجميع على التعليقات ديالهم وعلى التواصل ديالهم معايا، وان شاء الله الملاحظات اللي توصلت بها غادي نحاول ناخذها بعين الاعتبار، والفيديوهات الماجين غادي نحاولوا نحسنوا احسن فاحسن. اما بالنسبه للفيديو ديال اليوم غيكون ان شاء الله بخصوص انه واحد الشخص ولا واحد الانسان اقتنى واحد القطعه ارضيه من عند واحد مقاول لوتيسور. اللي كان لوتيسور هو اللي هذاك الانسان اللي كيتكلف بالتجزئات، كيكون عنده الو تيران كبير وكيدير التجزئه ديالو وكيحولوا لقطع ارضيه صالحه للبناء. هذا هو اللوتيسور. ملي كتاخذ نورمالمون ملي كتقتني هذيك القطعه الارضيه من عند هذاك المقاول، بالنسبه للمراحل اللي كتمر منها من اجل انك باش تقوم بالعمليه ديال البناء هي اللي غادي ندرجوها ان شاء الله كالتالي. هو انه هذاك المقاول كيعطيك واحد ان بلون دو سيتوياسيون اللي كيكون فيه ولا كيتسمى ان بلون دو بورناج، اللي نورمالمون كتكون فيه لا سيتوياسيون ديال القطعه الارضيه ديالك في كاينه بارابور لهذاك لو كارتي اللي انت اللي غادي تسكن فيه، وكيكون فيها هذوك لي بورن اللي كيحددوا لك لي كوان ديال القطعه الارضيه ديالك. هادو كيكون يعني اون اكس ايغريك، هادو هما لي كوردوني اللي كيتسموا اكس ايغريك كيكون عندك. اما بالنسبه للزاد راه ما كتحتاجش، حيت بالنسبه هذا ما عندهاش علاقه سميتو شي حاجه اللي عندها علاقه زعما بلاود يعني بالارتفاع ولا هذه، كيعطيك اكس ايغريك. ملي كتاخذ هذاك لو بلون نورمالمون بروميي ليو كتمشي كتلتجا لواحد الارشيتكت هو المهندس المعماري راه معروف. ها وكتدي ليه هذاك لو بلون سيتياسيون، هذا سميت لهذاك لو بلون هو كيمشي للمجلس البلدي وكيشوف هذاك لو بلون داميناجمون ديال المدينه، بالنسبه لازون اللي انت غتكون فيها كيشوف البلون داميناجمون باش ملي بغى يصاوب لك البلان خصو يكون يعني مطابق للمعايير ديال هذاك الحي. بالنسبه مثلا الحي الا كان فيه كيتعطى هذاك لو كارتي اللي انت فيه كيتعطى فيه مثلا واش البروميير ايطاج ولا عندك الحق في الدوزيام ايطاج ولا التروازيام ايطاج، يعني كيشوف شنو مثلا شحال من النيفو اللي عندك الحق دير فيه. بالنسبه لاكور لا ميم شوز، شحال خص تبقى عندك يعني في لو فيد، واش 4 سير 4 ولا 4 سير 5 ولا هذه. المهم هما كيشوف دابا لو كارتي، وهذا باش عاوتاني اون بروميير ليو يعني كيأكدوا بزاف على لي فاساد. يعني بالنسبه لا فاساد اللي عندك يعني راه خصها تكون مطابقه لا فاساد اللي كاينه في لو بلون داميناجمون. بحال عندك ان بالكون وعندك مثلا عندك جوج ديال لي فونيتر ولا هذا، راه بالنسبه لا فاساد راه خصها تكون كونفورم. علاش؟ حيت نورمالمون داك لو بلون اللي غادي يصاوبوا لك هو من بعد ما كتفق معاه انت على لو كروكي سكي انتيريور، راه ماشي مشكل، كتقدر انت كتختار لو كروكي كيما بغيتي وكتبقى تكوريجي انت وياه، بغيت هذه هنا كيصاوب لك بطبيعه الحال باحترام المعايير. يعني ما يمكنش مثلا تجي تقول لي بغيت بيت فيه مثلا 2 متر على 2 متر، هذا ماشي بيت، هذا يكون صغير بزاف. يعني نورمالمون بيت راه كل بيت عنده لي نورم ديالو، خصو يكون اوما واحد 3 متر على 2 متر 80 ولا هذه. المهم كاين معايير ديال هذه اللي كتخاد بعين الاعتبار بالنسبه لو طرافاي اركيتكتورال. هذه من ناحيه. ابري ملي كيصاوب لك لو بلون وكيقادو هذاك لو بلون كيدار لي ان تيراج كيكاشي فيه وكيكون يعني اون بليزيور اكزومبلير، كيكون واحد النسخ كبيره. ها وانت في هذه الحاله نورمالمون خصك تديه هذاك لو بلون بور فاليداسيون في لاجونس ايربان، كتسمى الوكاله الحضريه، اللي كتكون الوكاله الحضريه هي اللي كتكلف بالفاليداسيون ديال لي بلون اركيتكتورال، اللي كتفاليديهم. ملي كتدفعوا كيشوفوا الا كان يعني مطابق كما قلنا لهاد المعايير ديال السيكوريتي، بالنسبه محترم يعني لي فاساد اللي خصهم يكونوا يعني لا فاساد تيب اللي كاينه محترم، يعني لي فيد اللي خصهم يكونوا محترم. هذا
راه كيفاليديو الا كان نورمالمون دي موديفيكاسيون اللي كيداروا راه كيديرهم لك في لي رومارك وخصك تعاود تموديفي داكشي وتعاود يعني اون فوا لو بلون كيتفاليدا من عند لاجونس ايربان فهاد الساعه يعني كدوز نورمالمون عند الناس ديال لا بروتيكسيون سيفيل تا هما باش تا هما كيكاشيو لك هذاك لو بلون خصو يفاليديو باش كيشوفوا بحال تما الا ما كانت عماره ولا شي حاجه خص يكون مثلا مسالك احتياطيه اون كا دانسوندي بحال تما الا كان حريق ولا شي حاجه يشوفوا عاوتاني بالنسبه واش لي زوفيرتير واش كافيين. هذا هو نورمالمون بحال تما الا بغاو يديروا دي زانترفونسيون بحال تما الا كان حريق ولا شي حاجه المهم كيشوفوا بان واش هذاك لو بلون اللي عندك واش الي كونفورم معايير ديال السلامه. هذه من ناحيه اون فوا كيفاليديوه لك الناس ديال لا بروتيكسيون سيفيل هذيك الساعه كتديتو تان دوسي كدير نورمالمون المجلس البلدي اللي تابع لك وهذاك المجلس البلدي علاش من اجل باش تاخذ الرخصه كيطلبوك شهاده الملكيه ديال الارض كيطلبوك هاد لي بلون كيطلبوك مجموعه ديال الوثائق اون فوا هذاك وكتخلص واحد نورمالمون كتخلص واحد قسط ديال المال هو كتكون نورمالمون واحد اون بورسونتاج بارابور لي متر كاري كوفير اللي عندك. هذا هو اللي كيكون ابري ملي كتاخذ لوطوريزاسيون ديالك. دابا حاليا لو دوسي عندك الي كومبلي الي بري هذيك الساعه نورمالمون هذاك لو بلون اركيتكتورال هذيك الساعه كدوز عند ان بيرو دي سيد بي او تي والبي او تي هو اللي كيتكلف لك بالدراسه ديال كيتكلف لك بالدراسه ديال تو سكي بيتون ارمي لا ستركتور اللي غادا تهز حنا كنسميوها لوساتور ديال الباتيمون لا ستركتور اللي كتكون بيتون ارمي وهي نورمالمون يعني كتبدا من لي سيميل اللي كيكونوا فونداسيون ها وكيكونوا يعني لي بوطو لي بوتر لا دال تو سكي بيتون ارمي نورمالمون لو بيرو دي سيد هو اللي كيتكلف حيت هو اللي كيقوم بالعمليه ديال لو كالكيل ديال البيتون ارمي لو كالكيل ديال لي شارج اللي غيكونوا داكشي اسكي في غير هو خصو ياخذ بعين الاعتبار هذاك لو بلون اركيتكتورال اللي كيديروا لارشيتكت. ما يكونش لارشيتكت مثلا مصاوب لك دير لك ان صالون مثلا فيه 5 متر على 4 ولا هذا ويجي يدير لك ان بوطو الوسط ولا شي حاجه كيجي عيب. الوغ كيفي خصو ياخذ اون كونسيديراسيون انه هذوك تو لي زيليمون بورتور اللي كيكونوا بالنسبه لهذاك لو باتيمون ولا ليموبل ديالك خصو يكونوا في دي زون اللي كاشي ويكونوا هذا باش يبقى يحافظ على الجماليه ديال البناء. هذه من ناحيه. غير هو بالنسبه نورمالمون لو بي او تي بيرو دي سيد الانجينيور ديال بيتون ارمي باش غيقوم لك بهذه العمليه ديال البلان ديال بيتون ارمي نورمالمون خصو يكون عنده افون خص تقدر واحد ليتيد جيوتكنيك ديال لو سول اباز دو كوا باش كيعرف بانه هذيك لا فونداسيون شحال غتكون مثلا في لا سيكسيون ديال لي سيميل شحال لا بروفوندور اللي غادي تحفر باش انك دير كما قلنا بانه نورمالمون لو بيرو ديتيد باش يدير لك انيتيد بور لو كالكيل ديال لا ستركتور لي زيليمون لي اون بيتون ارمي كما قلنا سوا لي سيميل لا سيكسيون ديال لي بوطو هذا دابور يكون عنده ان رابور ديال ليتيد جيوتكنيك اللي كيتعطى بار ان لابوراتوار اغريي. هذاك اللابوراتوار نورمالمون انت هذيك لو تيران اللي غتبغي تبني فيه كيجي لو تكنيسيان ديال اللابوراتوار كيدير دي بريلي ابري ملي كتحفر نتايا هذوك لي فوي ديال الفوي هما الحفاري ديال لي سيميل ديالك كيجي كيدير دي بريليفمون وهذوك سويت هذوك لي بريليفمون كيعطيك هو لو ريزيلتا ديال لا بورطونس ديال لو سول. حيت علاش نورمالمون لو باتيمون واخا تكون لو ساتور مزيان يكون صحيح هذا الا ما كانش عندك لو بون سول هذا يعني سكيفي راه لو سول ما يقدرش يزيد لك هذاك سميتو. افيك لو طون الا بنيتي فوق منه بحال هكاك بلا ما يعني تبروتيجي لو سول ديالك
غادي يوقع لك مشكل، يقدر يوقع سوا ان ايفوندرومون، يقدر يوقع لك مثلا ديفيسير او نيفو ديال لو باتيمون، يقدر يوقع بزاف ديال الحوايج. الوغ كي في نورمالمون الا ما كانش عندك لو سول مزيان راه ما يمكنش لك تبني فوق منه. وفي هذه الحاله لو بيرو ديسيد كياخذ اون كونسيديراسيون ليطا ديال لو سول في ليسيد ديال لوساتير اللي غادي يدير لك، ليسيد ديال البلان ديال البيطون ارمي. هذا هو من هذه الناحيه. دابا عندنا نورمالمون لو بلان اركيتكتورال الى لا راه موجود بري. عندنا لو بلان ديال البيطون ارمي اللي كما قلنا كيصاوبوا البيرو ديسيد ها هو كاين. ابري اشنو خصو يدار هذيك الساعه نورمالمون هو لو تيران عندي، ولكن انا بغيت نبني خصني نعيط نورمالمون ان توبوغراف اللي خصو يجي يدير ليا لامبلونطاسيون ديال لو تيران ديالي سويفون هذاك لو بلان دو بورناج اللي عندي. علاش لا ربما راه كتوقع بعض المرات كيجي شي واحد كيقدر كيديكالي على هذاك لا بارسيل ديالو، كيقدر كيدخل شويه عند الجار ديالو، ولا يقدر يخرج شويه الطريق ولا هذا كيفاش يقدر من بعد يدير ليه مشاكل. يجي الجار يقدر يدخل عنده يبني ليه بلاصتو، يجي يقدر يدعيه ولا شي حاجه يوليو مريبين ليه كلشي. الوغ دو بريفيرونس انه يعيط لهذا ان توبوغراف وهذا ويجي يدير ليه لامبلونطاسيون سويفون هذوك لو بلان دو بورناج اللي عندنا. سي بون درنا لامبلونطاسيون ديالنا وهذا. ابري شنو خص يدار ديك الساعه كيجي الدور ديال الطاشرون ولا المقاول. في هذه الحاله هذه كيتراسا كيدير لامبلونطاسيون ديال لو تيران. ملي كيدار لامبلونطاسيون كتجي ليكيب كيبداو في لي طرافو تيراسمون ديال لي سيميل بالنسبه لي زون اللي غيكون فيهم لي شيناج لي لونغرين كيتراساو هذا. ابري كيبداو لي طرافو ديال نورمالمون ديال لا كونستركسيون. بون حنا باش ما نطولوش في هذا الفيديو هذاك سميتو غادي نحاولوا اننا نقسموا المراحل. هاد الحصه هذه هضرنا دابا على لا بروسيدور اللي خصها دار ولا لو بروسيس اللي خصو يدار بور انه باش نبداو في الاجراءات ديال البناء. ان شاء الله في الحصه الجايه غادي نهضروا على نورمالمون لو بروسيسيس بور لي طرافو اللي غيبداو من لا فونداسيون جيسكا لا فينيسيون، تو سكي كونسيرن غروز اوفر سكون اوفر تو سولا. الفيديو ديالنا غادي يوقف هنا، وكنشكركم على الدعم ديالكم، ونتمنى انكم ديروا الاشتراكات ديالكم وديروا اعجاب ديالكم، وانا في انتظار ملاحظات ديالكم، والى اللقاء.